الدولة الأمريكية أو الحكومة الأمريكية بقتل الملايين من الهنود الحمر كما يسمون. قامت الحكومة الأمريكية من بدايتها على أشلاء وجثث ملايين من الناس، وهذه أصبحت عادتها ونحيزتها وطبيعتها، فهي دائما تأكل أجساد الناس وتقتلهم. قتلت مليون مسلم في أفغانستان وحوالي مليون في العراق، وفي 6 سنوات مليون أو أكثر من المسلمين قتلوا في سوريا، وهكذا. فالدنيا العالم الإسلامي مقاتل ومجازر لهؤلاء الذباحين الجزارين القتلة السفاكين. لابد أن نلعنهم صباح مساء وأن نتبرأ منهم، ومن يتقرب إليهم سواء كان ملوك بلاد الحرمين أو غيرهم هم منهم. لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم. أقسم بالله أن هؤلاء الحكام الذين يوالون هؤلاء الجبابرة الطغاة منهم يحشرون معهم في جهنم. ينطق به القرآن الكريم، هذا ما ينطق به كتاب الله وتنطق به السنة النبوية. فلا ينبغي أن يكون هنالك ألفاظ اصطلاحية تستعمل وهي كلها مستوردة أو مسلطة علينا، نتلاعب بها ونعبس بها ونتأولها. لا تجوز هذه التأويلات إطلاقا. كل ما يجري الآن في الأزمة الخليجية من وحي الشياطين، من وحي ترامب الديوس، نعرفه نحن، يعرفه الأمريكان، ثلث أهل أمريكان ضد هذا الرجل الديوس الطاغية المجرم الخبيث. كيف يمكن أن يقف الحرمان مع هذا الرجل الديوس؟ هل ذهبت الغيرة من نفوس الناس؟ ماتت الحمية. هؤلاء قتل سفاكون ديوسون مجرمون لا يجوز لهم أن يقتربوا من بلاد المسلمين، فكيف بأن يمكنوا منهم وأن يكونوا على رؤوسهم وأن يتحالفوا معهم ضد دولة مسلمة، لأنها تؤوي حماس وتؤوي الإخوان وتؤوي القرضاوي. لأجل ذلك يتحالفون ضد هذه الدولة. أولئك مجرمون طغاة، لعنهم الله.